الثانية عن بقية الأشواط. بسم الله على البركة أيها الإخوة. ينطلق الشوط، ينطلق الشوط، ينطلق الشوط. تنطلق آمال كثيرة، تنطلق آمال حاضرة لهذا الأداء الجميل، لهذا اليوم المميز. سوف نقول يوم الحجايج ما شاء الله، يوم الحجايج. أصحاب السمو الشيوخ وأبناء القبائل نتمنى دائما التوفيق. نذهب هناك مع صدارة الشوط لكي نتعرف هملول مطر بن علي بن واس من يستفتح إذاعة المركز الثاني الصعب سالم بن خلفان بن علي الكتبي، بينما ثالث المراكز هملول لعلي بن عبد الله بن علي بن واس. المركز الرابع سليل أحمد بن هلال بن أحمد بن إبراهيم من يأتي برابع المراكز. وفي المركز الخامس رعبوب لسهيل بن خليفة بن عبيد الحميري. خامس المراكز متوكل. سادسا سعيد بن عمير بن مبارك بن عمير الكتبي مرحبا بمبارك. بينما اللي في المركز السابع هناك من الجانب الثاني هناك مزاحم من عبد الله بن سالم بن حزيم. وفي المركز التاسع من ياتي مياس لعلي بن ارقيط بن سيف الغفلي. وفي المركز العاشر ما شاء الله رياض حمد بن راشد بن نايع الغفلي. يا سلام، راعي الاندلس صاحبة الكاس على ارضية ميدان الذيد ما شاء الله، صاحب الكوس، صاحب الكوس، شعار الكوس، ايضا المتخصص مع سن الفطامين. هكذا ايها الاخوه كانت نتيجتنا، هكذا كانت نتيجتنا. حضورنا الكريم، جمهورنا المميز ما شاء الله. ارى التغيير اللي طرى وجرى على مقدمه الشوط هملول علي بن عبد الله بن علي بن واس. ايضا مطالب بالسلام نجمته العويره اللامعه. بينما سليل احمد بن هلال بن احمد بن ابراهيم وصلكم الصعب، وصلكم الصعب شعار غازي سالم بن خلفان بن علي الكتبي. ايضا بن عمير مع متوكل سعيد بن عمير بن مبارك بن عمير الكتبي على رابع المراكز. وفي المركز الخامس هناك اللي في المركز الخامس بنقول من في خامس المراكز شعار مطر بن علي بن واس. وفي سادس المراكز مزاحم عبد الله بن سالم بن حزيم. سادس المراكز. المركز السابع ما شاء الله اللي في المركز السابع ايضا بنتعرف عليه هناك من الجانب الثاني اللي هو سرمد محمد بن مطر بن حمد الكتبي. وفي المركز الثامن مناور لسيف بن محمد بن حلوكة الخاطري. وفي المركز التاسع رعبوب سهيل بن خليفة بن عبيد الحميري. والمركز العاشر اللي في المشاهين لسيف بن مهير بن واس. ها هي النتيجة أيها الإخوة، هكذا كانت النتيجة. يا سلام، توكل على الله، والكل متوكل على الله. لسعيد بن عمير بن مبارك بن عمير الشبي من يقدم متوكل حقيقة هنا في هذا الشوط، في هذا الأداء الجميل. يبغي السلامات إلى أهل الصجعة. بينما اللي في المركز الثاني الصعب لسالم بن خلفان بن علي الكتبي. المركز الثالث وصلكم سرمد محمد ومطر بن حمد الكتبي. وفي المركز الرابع هناك اللي هو هملول علي بن عبد الله بن واس. وفي المركز الخامس مساحم لعبد الله بن سالم بن حزيم الفلاسي. الله يا متوكل في المركز الأول مسيطر على مقدمة الشوط. يا السعادة مع المركز الأول ما شاء الله. من يقدم متوكل سعيد بن عمير بن مبارك بن عمير الكتبي اللي يقدم متوكل ما شاء الله، ما شاء الله تبارك. على المركز الأول ما شاء الله يا متوكل مسيطر على مقدمة الشوط لسعيد بن عمير بن مبارك بن عمير الكتبي. ولكن الصعب بدأ يقترب. سالم بن خلفان بن علي الكتبي. المركز الثالث هناك اللي في المركز الثالث سرمد محمد بن مطر بن حمد الكتبي اللي فاجأنا في اللحظات الأخيرة. سرمد ما شاء الله تبارك الرحمن محمد بن مطر بن حمد الكتبي. ولكن متوكل وسرمد سعيد بن عمير بن عبيد الكتبي. سعيد بن عمير بن مبارك الكتبي وسرمد. سرمد اللحظات الأخيرة. تهانينا لمحمد بن مطر بن حمد الكتبي على فوز بالمركز الأول. المركز الثاني متوكل وتعود ملكية سعيد بن عمير بن مبارك بن عمير الكتبي. المركز الثالث هناك من الجانب الثاني اللي هو مناور سيف بن محمد بن حلوكة الخاطري. المركز الرابع
من يأتي صعب لصائب خلفان على الكتبي. هكذا كانت النتيجة أيها الإخوة للمراكز أعناها عليكم. 4 دقائق 34 ثانية تهانينا، أو 43 ثانية تهانينا والناموس.